رئيس مجلس بلدية القرعة. يعني نحن ولاد انقسمنا أنا وفرقتي والمرشح ضدي وفرقته. في ولاد غير، ولاد غير صوتوا. ربحت أنا وفرقتي، رجعنا أنا والمجموعة معي صوتنا مين نائب الرئيس، مين المستشار، مين أمين السر، مين أمين الصندوق، كل واحد مهمته. نائب الرئيس حاضر. عضو البيئة حاضر. أمين الصندوق حاضر. أمين السر حاضر. قررنا إنه نعمل بلدية لحتى ننفذ أهدافنا ونعمل أشياء الكبار ما قادرين يعملوها أو ما عندهم وقت. أي شي بدنا إياه بنطلبه من الكبار دغري بينفذولنا إياه وبيساعدونا، بس نطلب المساعدة. وأي شي هني كمان بدهم إيانا نساعدهم فيه دغري نحن بننفذ. الليلة التقينا هون، أما اجتماعنا فرح يكون باستديوهات أحمر بالخط العريض.